السلام عليكم سي سعيد. بيبا. بخير الحمد لله. ستعاود كلشي مزيان؟ شكرا حبيب، ça va لاباس عليك؟ بخير فاميليا؟ الحمد لله. العز. اصلا طلع شحال مرة وتنسى نسولك واحد السؤال ديما في راسي. قول لي الحبيب. امتى غادي تبدا ان شاء الله تدرس اللغة الانجليزية في المغرب؟ لان ونشرح لك علاش. لان حنا بحكمنا في الخارج تتلاح لنا بزاف les opportunités باش ندوي ب l'anglais، يعني بحال نحرق المراحل. وملي جينا هنا لقينا النقص في l'anglais، يعني خلاص تنتعلموا لها دابا بشوية بشوية، كل واحد الظروف ديالو كيفاش دايرة. يعني فكرت ممكن الا درس في المغرب اللغة الانجليزية تعطي بزاف الفرص، يعني الجيل القادم باش توفر عليه بزاف المراحل. فهمتي اش نقول لك؟ يعني داكشي اللي تعذبنا فيه حنا يجي هما يلخصوه، تعطيه الجواز الفيزا وفمو اللغة تفتح ليه الابواب بسرعة. هادشي هو اللي السؤال ديالي. oui، هو تقنيا هي الوزارة ديال التربية الوطنية يفترض انه كان دارت واحد المخطط غادي يكون ابتداء من الخامس ابتدائي غادي تبدا تقرا l'anglais، ولكن مازال ما بداوش في الابتدائي. donc الانجليزية لحدود الان مازال ما وصلتش للابتدائي، مازال في الاعدادي. ملي كنا كنقراو حنا كانت في الثانوي، دابا هدات الاعدادي. كاين الاعداديات اللي كيقراو سابع ثامن تاسع انجليزية، ولكن ما معممش بزاف لان الاطر والاساتذه نتاع الانجليزية مازال قلال في المغرب، مازال قلال. donc الانجليزية الان كتقرا في القسم الثالث اعدادي او ما يسمى بالتاسع، ما يسمى بالتاسعه كتقرا في الانجليزية. الاعداديات كاين اللي كيقرا كاين اللي ما كيقراش حسب التوفر ديال الاستاذ، يعني بحال نقولوا حنايا مادة غير معممه في باقي المستويات. ولكن في المخطط نتاع الوزارة اللي عندها اللي يفترض انه ما عرفتش من عام خصهم يوصلوا له، هو انه يوصل الابتدائي ويكون à partir من القسم الخامس ابتدائي. يعني لاله صريحه، السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا اهلا. اخبارك لاله؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك والله يكبر بك وشكرا طلعتيني. مرحبا لاله، مرحبا. جاية وكنتصنت لك دايرة المسائل معكم صايغه، ولكن مين طلعتيني حبست لان باش نهضر مع واحد السيد في المقام ديالك خاصني نحبس. وبكل الله يحفظك، الله يكبر بك. ورقي وكتكثروا عليا والله الا كتكثروا عليا، هو بلا قدر حتى هو راه يمكن حبس عاود حتى هو. لا اسمح لي، هذاك الاخر في القهوة قال لك غادي يخلص على عباد الله القهوة فابور، وكثرتوا عليا بشوية راه غادي نبقى. والله العظيم الا بارطاجيت ال live دابا مع الزوج ديالي. الله يحفظكم، الله يحفظكم. انا راه الصديق ديالي ياسر، راه تلاقيت معاه في المغرب الاخ ياسر، كنت درت معاه واحد الجلسة ما شاء الله عليه، وان شاء الله مازال نجي المغرب وندير مع خويا كذلك جلسه. مرحبا لاله، مرحبا مرحبا. باسود المغرب مفخر. مرحبا لاله، مرحبا. ما شاء الله تبارك الرحمن. انا المداخلة ديالي يا سي برنوس كالتالي: انا سيده متزوجة، عندي 3 الابناء، عندي في ايطاليا تقريبا 30 سنة، وعندي ولدي كيقرا في الجامعة هنايا في بولون، عنده ما شاء الله قريب يدير 24 سنة، وكيقرا واحد المادة ثقيلة. ولدي خلاق وكبر هنا، تربيه هنا، ولكن الا هضرتي معاه بالعربية تقول عايش في دوار في المغرب. عظيم. المداخلة ديالي كالتالي: كيقرا ingegneria chimica chimique، والهدف ديال ولدي هو هادشي ديال النازا. المداخلة ديالي كالتالي، فين باغا نوصل لك الفكرة ديالي. الناس اللي كذبوا، ما غنذكرش الاسماء، الناس اللي كذبوا على الاختراع ديال ديك السيارة العظيمة ديالنا والمفخره ديالنا اللي قدموا هذوك الشبان، انا بغيت نوصل صوتي لهذوك الناس اللي شكوا في ذاك الانجاز الرائع ديال المغرب وابناء المغرب. شنو غيقولوا ان شاء الله مستقبلا؟ واحد الحلم عندي مع ولدي ومواعدني، قلت له شوف ولدي عندي واحد الحلم، قال لي شنو هو ماما؟ قلت ليه بغيتك تقرا وتطلعني للقمر. القمر انا كنهضر معاك والحلم مشوك عليا، وغنكون ان شاء الله اول مغربية القمر، امراة مغربية غيطلعني ولدي. انا اؤمن، جاتني البكيه، انا اؤمن بولدي لان انا ربيته وانا اللي كنقري الحلال كنعرضو، وان شاء الله غيتحقق لي هذا الحلم وغنكون اول مغربية غنطلع للقمر وغنصلي فيه. صدقني يا سي برنوس، اؤمن بهذا الشيء. وكتعرف الام اللي كتهضر القلب اللي كيهضر ماشي اللسان، باش ما يبقاوش يشكوا فينا. حنا السباقين في كل شيء، حنا ناس سبحان الله، حنا عطينا ربي واحد الهبة وحنا متبوعين ومستهدفين، ولكن هذا الشيء كله كيزيدنا قوة للامام، قوة لتحديد بزاف ديال الاحلام ديالنا. علاش لا؟ حنا كنطلبوها كبيرة وربي كيسهل. كاين بعض الاخوان اللي غيقولوا لي وعيقتي يا صالحه القمر كاع وطلعي ليه، علاش لا؟ شنو اللي منعني ما نحلمش؟ شنو اللي منعني؟ الحاجة اللي كتمنعني مادام الروح كتطلع وتنزل، احلم مع راسك، احلم مادام انك ابن المملكة المغربية الشريفة العتيقة والرجال الاسود بحالكم السي برنوس ما شاء الله عليك، لا انت وغيرك اعداد، ومازال غنجيبك ضيف شرف عندي ان شاء الله. ياسر انا راه دايرة لك متابعه. تيتسويت تيتسويت. مجبر مجبر. لا بزاف عليا، واش بخاطري؟ واش بخاطري؟ لانني امراة بنت المملكة المغربية الشريفه. تستاهلي يا لاله، تستاهلي، تستاهلي. فيهاش نقاش، انت امري، انت امري. الله يكبر. مرحبا لاله صالحه، الله يحفظك، الله يحفظك. ولي الشرف طلعت مع خويا وزيد لي الامل. شرف لي لاله، شرف لي لاله. ما شاء الله على ثقافتك وعلى العلم ديالك وعلى الحرقة ديالك يا ابن الريف. حنا كنا مغاربة، حنا انت ابن الريف الحقيقي، انت ابن الريف اللي كتمثل الريافه النقية. الله يكبر بك الله. الريافه الزوينين، الريافه الراقيين، الريافه المثقفين اللي راسهم ماشي جمجمه خاوية، عامرة عامرة ثقيلة ثقيلة. كنتمنى يكون الزوج ديالي كيشوفني، كنتمنى غيفتخر بيا. سلمي عليه بزاف، سلمي عليه بزاف. الله يكبر بك اخويا، وسلمي على الولد. خويا طلب مادام طلعت معاك عندي. مرحبا. فاتحة، ها هي طلع لي اختي فاتحة، انا مزوجه فيك. هذا واحد الطلب. فاتحة طلعت معايا واحد النهار اللي كنتي. فاتحة واحد الانسانة رائعة، واحد الانسانة رائعة مناضله. طلع لي الله يعطيك السرعة نهبط، الا ما طلعتيش ما نهبطش. ما طلبك ال guest فاتحة، طلبي ال guest، طلبي ال guest، طلبي ال guest. ال guest اختي راح يتعامر ما شاء الله 1200 ديال الناس. طلبي ال guest فاتحة اختي، هذه واحد الانسانة كنفتخروا بها في ايطاليا وشفتها عن قرب. اي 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 الفاتحة. ها هو الزوج ديالي، ها هو الزوج ديالي، الزوج ديالي هو زبيطه مصطفى. يلا يطلع، يلا يطلع ال guest تا ويطلع، تا ويطلع. ما عندوش les abonnés بزاف، ما عندوش. فاتحة واسي سعيد، واسي لا فاتحة السلام عليكم. وصالحه وخلينا يلاه دخلتي، فاتحة والو. فاتحة طلعي، منين نقول لك طلعي؟ اليوم صالحه هي اللي تحكم. السلام عليكم. بعدا البراق دار واخا عليك مسموم بعدا انت صالحه، داك اللي تحت منك راه عرضنا عليه التريفيزو ما جاش، وكان عرض عليه باش يجي ما جاش. اليوم نتاع ايطاليا، ارادوا في الطاليان بثلاثة اليوم في الطاليان. حنا كاملين، وهذا ادم مسموم، هذا مسيميم، هذاك غير توحم عليا وقول لي بغيتي واجي. انا جاي، انا جاي، انا جاي. واخا عليك مسموم. سي سعيد لاباس عليك؟ الله يبارك فيك لاله فاتحة. فاتحة عرفتي شنو قلت للسي ابرنوس؟ قلت لي الحلم ديالي، ما عرفتش انت واش عارفاه ولا لا. انا الحلم ديالي قلت لي بما ان حنا مغاربة واحرار، حنا كنحلموا بعيد وبجهد الله كيتحقق، حتى الا ما تحققش ليا، ولكن اؤمن السي ابرنوس والله العظيم كما اراك، اؤمن غيجي واحد. لا شوف، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. الوليد مازال عنده 24 سنة، مازال المستقبل كله قدامه. داك الشعبة اللي راه داير، شعبه اللي مطلوبه وهي اللي غادي توصلوا للنازا ان شاء الله. وبالمناسبة راه النازا فيها ثلاثة تاع المغاربة، فيها بعدا وحده سميتها بوجيبار، هي الحفيده تاع عبد الكريم الخطابي، هي بنت اعتقد بنت محمد بن عبد الكريم الخطابي. المهم الحفيده نتاعو راها في النازا، وكاين واحد جوج شباب رجال حتى هما في النازا، ثلاثة المغاربة اللي كاينين في النازا. donc حتى حاجة ما بعيدة لاله صالحه، الله يوفقوا، حنا ندعيو معاه وندعيو معاكم مع الزوج ديالك ان شاء الله، الله يوفقكم. بارك الله فيك، وديما المغرب. بارك الله فيك، وحتى انت خويا الله يوفقك. مرحبا. من جيراني في ايطاليا، قريب ليا واحد السيد قريب ليا، عنده ما شاء الله الوليد عنده في la Suisse هذيك ديال السيرن، ديال الابحاث الفضائية، حتى هو هذا داتو الدولة الايطالية. ما شاء الله. من هنا قريب من مونسيليتشي، واحد السيد ولد البلاد امازيغي شلح مغربي. ما شاء الله. بصراحة الله يحفظ وليداتنا، هادشي اللي غنقول. ما شاء الله. سي برنوس فكرتني الاخت فاتحة. انا ولدي ما خداش حقه بزاف، لان في الامتحان ديال البكالوريا dommage ما كانت لا صحافة لا حتى حاجة. ولدي في الامتحان وفي واحد السؤال كان خطا فادح وكلها ايطاليا، الوحيد الابن المغربي ابن المملكة المغربية صحح ذاك الخطا، صحح ذاك الخطا. والله العظيم ما خداش حقه ولدي، ولكن قلت له معليش يا ولدي معليش، وجاب واحد النقطة عالية في البكالوريا. ما شاء الله، والله يفتح على جميع الوليدات. واش غنقول لك، انا راني من الامهات المناضلات، كنقول لولدي ولدي قرا، نغسل عليك الطباسل في الريستورات، ما كيهمش، بالشرف وبالكرامه انت غير قرا، هز برايتنا. وان شاء الله سي ابرنوس مازال غتستضفني وغتبقى تقول لي يا صالحه طلعيني عندك، طلعيني طلعيني. لا ما كان، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. ربي يخليك اخويا، شكرا. تستاهلوا كل خير، تستاهلوا بكم يا رجال المغرب، انتم رجال اسود المملكة، كيف ما كتفتخروا بنا حنا نساء شريفات عفيفات كنفتخروا بكم انتم كذلك. الله يكبر بك، الله يحفظك، الله يحفظك. يا الريف الاصيل، يا الريف الحر، ما شاء الله عليك، الله يحفظك، الله يكبر بك. شكرا، شكرا يا صالحه، شكرا. سلام الكبير للوليد والزوج ديالك. غادي شكرا وبالسلامه، وتا هو شكرا بالسلامة. صافي انت خليك، انت فاتحة مازال، خلي فاتحة مازال، راه مازال. خليك، انا نعطيك كلمة، خليك عطي قولي، زيدي. شكرا شكرا شكرا. مرحبا يا صالحه، مرحبا. بارك الله فيك، الله يعاونك. الله يحفظك. خلي بالك، خليك معايا، خليك معايا. صافي. لا لا لا، حطيتيني في التلفازه مباشره. يلا الكلمه لك الان. انا غير طلعت لقيتكم، قالت لك صالحه طلع فاتحه، يلاه دخلت من الزنقه. راسك اختي فاتحه، جماعة دابا صحاب الطاليان عنده دابا ثلاثه. هادشي خلى فايزه من فرنسا بعدا، حطيتي علينا شوية ديال. اهلا وسهلا، كي دايرين لاله فاتحة الحبيبه؟ الله يحفظكم الله يحفظكم. سي ابرنوس لاباس؟ مرحبا مرحبا لاله فايزه، مرحبا مرحبا. الله يحفظك خويا العزيز. اكيد دائما جدي في المواضيع ديالو. ما عرفتش اش كنتي جابد، ما عرفتش واش بغيتي تمشي حتى انت شي دولة دير لينا منها الفيديوهات، راه شفت كيعيطوا عليك من شي دول كيقول لك اجي فلان تشوف. بغيت غير نقول لك راه مارينا في المغرب شي حاجة عالمية خياليه، فين ما مشيتي كتلقى مارينا راه دارسينا في المغرب، راه داكشي عالمي. شتي واحد كيقول لك اجي تشوف ابرنوس، اجي تشوف، راه لقينا واحد مطيشه، لقينا واحد بصله، لقينا مطيشه، لقينا برشلونه، لقينا لا حول ولا، زعما انا نصحاب شي حد غيوريني شي حاجة اللي ما شفتش، شي حاجة اللي ما كايناش. وراك طوماطيش خلاوها. والله الا سي برنوس فاش مشيت لحوزه، حوزة كان عليا في الحقيقة انا فيها كندير اغلاط، لان ما كنحملش نتلصق في التليفون ندير لايفات وسميتو كندير فيديوهات. فاش مشيت لحوزه في عماله السماره كان عليا نوريكم، لان تما بداو كيشجعوا السياحة العلمية، نوريكم ما شاء الله حجره وتتحدث تاريخا، حجره ب les fossiles ديالها. مادام حوزة دار حوزة كانت بيت دار مراقبة القوافل اللي كتجي من طرفايه، ميناء طرفايه اتجاه الصحراء الشرقية. انا هزيت حجره ما بيا ما عليا، عجبتني الحجرة، قال لي الدكتور فاتحة حضي ديك الحجرة مزيان قبل ما تلقيها، درت فيها قال الله يمسخني، حيت انا عندي حجره هي حجره، ولكن الحجرة تتحدث عن نفسها. وشنو شرحي لنا شوية شنو فيها هذيك الحجرة؟ les fossiles، لان البحر كان ديك الساعة oui، وباقيين هذوك المناطق ليومنا هذا فيهم ابحاث علمية، دابا كيشجعوا فيها السياحة العلمية حتى في نواحي السماره على les météorites، دايرين حقول. لان انا قلتها ما قلتها وغادي نعاودها، انا كون قال لي شي حد سماء السماره تمطر ذهبا ما غنفهمهاش، غنصحاب واش الذهب كيطيح من السماء، او لا يقول لك ان لم تزوري الفضاء فزور مدينة السماره، لان في حقيقة في هذاك الشيء اللي العلماء ما اختبرات ما شاء الله جايين علماء من جميع انحاء العالم لدراسة هذاك الشيء اللي في مدينة السماره. وجا واحد داير لي قال لك اجي تشوفي برشلونه. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. تبارك الله عليك اختي فاتحة. الله يحفظك لاله فاتحه، الله يحفظك، الله يكبر بيك. الله يحفظك. لاله فايزه اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، يطول لي عمرك. كي دايرة البنية؟ لاباس عليها؟ كلشي مزيان كلشي مزيان. بغيت غير نقول لكم واحد المعلومة اليوم، غادي تجمعوا عندي بزاف ديال الاسرى تندوف اللي كانوا في تندوف، باغيين يصحوا كثير من المغالطات اللي كيغلطوها بعض ما غنذكرش الاسم، بعض اللي كانوا جنود حتى هما، ولكن سربوا بزاف ديال المغالطات. غيكونوا معايا اليوم واحد 3 ولا 4، donc غيكون live مع 8 ديال المغرب، 9 ديال هنا ديال فرنسا. donc نتمنى انكم تحضروا لهاد. انا هما طلبوني لانهم سمعوا مغالطات كثيرة وما باغيينش، وانا كندير الثقة بزاف في هذوك الناس، مثلا عبد الله سامر وعبد الله لماني، كاين عبد الله لماني، عبد الله سامر راكم كتعرفوه اكيد. donc غادي يطلعوا اليوم، طلبوني باش يديروا، راني حطيتها في la page ديالي، كيهضر السي عبد الله سامر بانه بغاو يصحوا مجموعة من المغالطات باش ما نضحكوش فينا العديان، d'accord؟ لان كاين شي مغالطات. انا كيف ما راكي عارفه لاله فاتحة وعارفين تقريبا الجميع انني في صدد كتابه السيناريو، انا كملت القصة، كملت la synopsis، دابا كنكتب لهذا. فاش سمعت لقيت مغالطات كثيرة، ويلي غنحماق، كنقول دابا شكون غنتيق؟ ولكن تيقت الاغلبية وتيقت الناس اللي عندهم حاسه بهم بالحاسه السادسة ديالي، ان عندهم مصداقية وانهم فعلا كانوا في هذيك، يعني وثقوا هذاك الشيء بكتب، كتاب par exemple سي عبد الله لماني دار كتاب من داخل تندوف في الزنزانة، كان كيكتب في الوراق ديال، ماشي الوراق، كيكتب مرات من بعد لقى الوراق، mais avant كان كيكتب في داك الاخر ديال السيما وكيخبيهم تحت الرمل حتى تحت ليه الفرصة انه يكون عنده الوراق، وبدا كيكتب. من بعد مررهم لواحد السيدة، الدكتور، واحد الطبيب هو اللي نشر ليه الكتاب ووصلو حتى دانيال ميتيرون اللي كانت كتعاون هذاك جبهة البوليزاريو، من بعد ما بقاتش كتعاونهم فاش شافت بان المدنيين حتى هما مشدودين. donc انا هاد الاسرى عندهم مصداقية 1000%، وباغيين الشعب المغربي، وباغيينكم نتوما كمؤثرين، نتوما اللي عندكم الكلمة مسموعة، الناس كيسمعوكم، الناس كيتابعوكم، يعني حنا كمؤثرين كاملين خاصنا نوضحوا بزاف ديال المغالطات اللي مشينا فيها. donc انا داكشي اللي سمعت. ما نقدرش، ما كانش يمكن لي انني نعاود نكتب من جديد ولا شنو ندير. باش اتصلت بهم عطاوني الحقائق كاملة عندي مكتوبه، وهما عندهم الحقائق كاملة بدون زيادة او نقصان، وباغيين يوضحوا هذا الشيء اليوم مع 8 د العشيه. الا كان من الممكن تلتحقوا بيا مع 8 د العشيه. اقسم لكم بالله ماشي انا اللي بغيت، ولكن انا حيت كنكتب الكتاب، كنكتب الفيلم، ما باغاش ندير مغالطات نضحك فيا الجزائريين ونضحك فيا البوليزاريو ونضحك فيا العالم. D'accord، voilà، donc اسمح لي سي خويا. لا لا، مرحبا لاله فايزه، مرحبا. Publicité عندك، لان شفت الناس كيتابعوك بزاف، وانا كيهمني بزاف وبزاف، يشرفني انك تكون حاضر ولا لا فاتحة تكون حاضره. وسي شنو سميتك؟ بيرقدار، هذا هو اللي كيفرشخ. رانا je te suis. لا لا لا، je le suis، je le suis، j'aime bien son contenu. الله يحفظك، الله يحفظك، مرحبا مرحبا. والمتابعين ديالك الا بغاو يجيو مرحبا. ان شاء الله. Donc الاخوان اللي مازال ما دارش abonner لفايزه يحيوي، تفضل يدير l'abonner باش comme ça مع 8 ان شاء الله اللي عنده الامكانية دي مع 8، ياك؟ مع 8 ديال المغرب. اه justement، oui، donc مع 8 ديال المغرب اللي عنده. انا وفاتحه وبيرفار عندنا مع حنا تكون عندنا 9. Donc هما غادي يطلعوا، انا نعطيهم الكلمة باش يوضحوا، باغيين يوضحوا، لان داكشي اللي تقال راه اش غنقول لك، غيضحك فينا عباد الله، غيضحك فينا عباد الله. مرحبا مرحبا. وغيضحك فينا البوليزاريو. اللهم نقولوا الحقيقة كما هي، والفيلم ديالي يكون عنده مصداقية اكثر. ان شاء الله، ان شاء الله. فايزه، الله يوفقك. لاله ابتسام، السلام عليكم. صغرنا السي سعيد، صغرنا. السلام عليكم. لا ما تصغروش، لا ما تصغروش عافاك. لا لا سر. لا، كيحشم. انا بغيت غير فهمتي يتعود شوية على الكاميرا، شوية كبيره، شوية بشويه. سي سعيد راه لاباس، طلع معاك في ال live. لا لا، والله يحفظك الله. واش تحشمنا كاع، حتى حيد الصوره، حيد الكاميرا كاع. ارجع الكاميرا بيرقدار، رجع الكاميرا. مرحبا اخي بيرقدار، مرحبا. بيرقدار داير بحالي، خجول خجول، فهمت، يعني كيتحشم، فهمت. لا ما كانش كيطلع هو نهائيا، راه زعما. الله يحفظك اخي بيرقدار، الله يحفظك. لا لا ابتسام، السلام عليكم. السلام عليكم. انا شي حس معنا، واش غادي نقول لك، بغيت غير انا عزيز عليا نكتب الشعر، وكان بادي كنكتب واحد الشعر على المغرب، ولكن بغيت الرأي ديالكم في قصيدة أنا كاتباها شحال هادي، يعني ما عندهاش علاقة بالمغرب، ولكن بغيت نشوف الآراء ديالكم في الشعر ديالي، واش يعني غير نكمل ولا ولا تحبسي ولا غير كنبهدل الشعر. واش باللغة العربية؟ باللغة العربية، وأنا ما دارساش اللغة العربية في المغرب، أنا كنعيش هنايا بحال فتيحة في إيطاليا في تورينو، قريت عند أستاذ عراقي العربية، أنا بديت غير الابتدائي في المغرب، يعني حتى الخامس هكذا. ولكن انت تعلمتي العربية في الطاليان ودايره مجهود مع اللغة العربية وقررتي تكتبي الشعر وبغيتي الراي وبغيتينا عاد نقولوا لك بعدي الشعر ولا حنا غنشجعوك اختي باش ما كان. شكرا بزاف، يعني برافو عليك. بعد هذه من ال départ غنقولوا لك bravo bravo bravo. يلا دابا سمعينا الشعر ديالك. واخا ان شاء الله. بلاتي نكبر الكاميرا، بلاتي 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 نمشي نعملوا طقوس، بلاتي. شكرا شكرا بزاف. الاحراج نيشان، ما كاينش تخرشيش. المهم القصيدة سميتها مفقود الهوية. أنا من هنا، أنا من هناك، من أكون أنا، أنا لا أعرفني، أنا فلسطين المنسية، سوريا المجوعة، أنا العراق الجريح المنقسم، لبنان المعذب، مصر المضطهدة، ليبيا المكسورة، أنا تونس الثورة المذعورة، أنا القدس المسلوب، أنا الشام النازف المنكوب، أنا وأنا الضعيف المحتضر المندوب، أيها الشامت أنا أشلاء، أنا أشلاء، أنا ركام، أنا اليأس والحطام، العذاب والآلام، أنا موطن الظلم والظلام، من طنجة إلى كسمايو أعلنت الحرب على السلام، أنا من اشتريت الجهل وبعت الإسلام، أيها الشامت أنا جرح مفتوح، جسد بلا روح، أنا لتجار الدين قربان مذبوح. Bravo bravo، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. Complimenti، veramente. Veramente veramente veramente. والحمد لله ما ذكرتيش هذوك الناس اللي هك، دوك اللي هك. Donc هذيك القصيدة دابا هذيك واش القصيدة اللي قريتيها كاينه في ذاك الكتاب؟ كاتباها، ولكن عندي في الدار ديال اختي، يعني بحال الوالدة اختي مخليه كاع الاشعار ديالي جوج دفاتر. وهنا بحال كنعاود نكتب هنايا كتبت على هذاك السعودي اللي عاير المغرب، ما عرفتش واش شفتو نتايا، اللي قال لك بالله حنايا البلاد الذل والعار، وما عرفت هو كيقولوا لي شاعر الذل والعار. من تما بديت كنكتب في هاد الدفتر، او حتى قبل شوية. يلا زيدي قلبي شي حاجة اخرى، قلبي شي حاجة اخرى نسمعوا. زعما شي حاجة ما شي مؤلف. لا ما درت. حاولي. انتي الواقيلا كتعرفي الاستاذ اللي قريت عنده، دار الحكمة فين كاين الحمام. كنظن عرفتو حيت الدراري اخرين عرفتو قراو عنده. دا بورتا بالاس. والله الا تجمعوا عندنا طليل. تحية لفقي بن صالح وبني ملال. واتساب وخريبكا حتى خريبكا. حباب الحباب. شكرا. سعيد مشيتي بني زناسن، رانا زناسنيه. لا انت مازال انا فايزه، انت بني زناسن البارح درت لهم الحصة نتاعهم البارح. شفتهم وطلبت باش نطلع نهضر على بني ما كتبش، ولكن المهم البارح درت الحصة خاصة بني زناسن. ميكتي عليا كدير براسك ما شتينيش. اليوم لا والله الا شوف انا كنطلع على حسب شنو كيطلع لي في les premiers سميتو، كيكون الطلب بزاف، كيكون الطلب بزاف. خاصك شي كومبارس. معليش. نعم اخي دير اكثر. انت لا خاصك شي كومبارس، حنا موجودين. مرحبا، كلشي غيخدم في الصحراء. Possibile, adesso ti seguo, ti faccio segui, se possibile mi scrivi, magari ci contattiamo, eh. Ok, ان شاء الله. Ok? Io adesso ti ho messo segui. Anch'io. حتى انا. Grazie ابتسام، grazie mille، grazie. يلا تابونا عند فتيحه، وفتيحه تابونا عند ابتسام، وابتسام عند البرقدار، والبرقدار عند فايزه، وهي دايرة بيناتنا. كاملين فايزه باقي حتى هي. اللي بغيت نقول عظيم. انا دابا انا واحد المسالة غنشوف انت وتعطيني رايك. شابه في الديار الايطالية جات مهاجرة، هذه الجالية المغربية، ومنها الكثير، باش تفكر باش تكتب شي حاجة وغتكتب على هوية عربية، غتكتب اسم، لان الحاجة ربما اللي ما كيعرفهاش الانسان هو ان ملي كتهاجر ما كتلقاش راسك كتمثل غير بلادك، بخصوص انك ملي كتعاشر الاخر، مثلا في هذه الحالة كتعاشر الايطالي، كتشوف النظرة ديالو بصفة عامة للعرب بصفة عامة، ماشي المغربي والتونسي والجزائري والمصري و كتشوف. وانا باش نسمع هذه البنت، لان كنشوف هذا الجيل، هذه راه من الجيل الاول اللي تكتب لك قصيدة بحال هكا، انا افتخر باش نقول شكرا لاي اسره مغربية عانت وتمحنات وعطات شباب من هذا الشكل، وما اكثرهم. هذه نقولها لك لان ما شاء الله. Voglio che ti metti anche in contatto con la GIM, i giovani italo-marocchini, perché è un gruppo bellissimo che hanno un'associazione. فاش كنت صغيرة كنت كنمشي للجامعة. Ok. المهم اللي بغيت نقول انك اختي فاتحة عندك الحق بزاف. انا جيت هنايا من الدراري الاوائل اللي ما عندهمش لا عائلة لا حتى حد هنايا، لا اب لا ام لا. انا الوالد ديالي توفى عندي 5 سنين، والوالد ديالي من الناس اللي مشاو للمسيره الخضراء وجده وكل شيء. حنايا ناس وتزم، يعني من اللي بداو الثورة في المغرب ضد فرنسا، يعني شي حاجة اللي تتمسنا شخصيا. وحنا كنآمن انا بالله حنايا عندنا رسالة خصنا نوصلوها للعالم، اننا حنا المسلمين اولا والعرب والمغاربة خصوصا عندنا ثقافة اللي نفتخروا بها. انا شحال من مرة كنبقى نتضارب معاهم، راه ثقافتنا ماشي قل منكم، وعندنا شي حوايج احسن منكم، وعندنا الاحترام والادب والتاريخ. يعني يقدر يكون التاريخ ديالنا حنايا في طنجه كاينه مغارة ديال ايركولي، ما عرفتش هرقل بالعربية. انا فاش كيبداو كيقولوا لي حنا عندنا التاريخ ولا هذه وهذه، كنقول لهم نتوما حنايا ايركولا كان عندنا في طنجري في المغرب، يعني ما غتجيوش نتوما تهضروا لنا على الثقافة ديالنا. كنقول لهم لا الجبره i numeri كلشي جاي من عند العرب، حنايا رمز الحضارة ماشي. يعني كوني انني مغربية كنفتخر بالعروبه كاملة، ولكن هذا الشيء ما كينقصش انني كنفتخر ألف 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 مرة بأنني مغربية، وكنفتخر بالخليط ديالي أمازيغي عربي كما كان يكون. وشكرا لكم بزاف أنكم استضفتوني وعطيتوني الرأي ديالكم، وأنا مفتخرة بناس اللي بحالكم، ونخلي لكم الكلمة ونخلي شي حد من ورايا ولا من بعدي غادي يبغي. مرحبا ابتسام، وديما واتزم العز. شكرا بزاف، وشكرا اختي فاتحة بزاف، شكرا بزاف لكم. مرحبا اختي، مرحبا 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 مرحبا. الله يخليكم، شكرا، الله يخليكم. مرحبا مرحبا. وخير تبيع سي سعيد، السلام عليكم. كيف الحال يا خير تبيع؟ والله الا مرحبا ديال السي سعيد، وتحياتي لك، تحياتي الاخ بير قرادار، فايزه فاتحة. كيف الحال؟ الامور تمام؟ والله الا بخير، ساك ساك الحمد لله، الحمد لله كي ربي وشكرناك. انا دخلت السي سعيد، جبرتك مجمع مع الاخ اللي في اكادير. هذاك مول الصاد، نسموه مول الصاد، حنا عندنا تبارك الله مول الجاره مول الصاد. شوف السي سعيد، اريد اولا ان اشهد لك بشهادة. مرحبا. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك ان الله اذا احب عبدا نشر له القبول في الارض، وانت ما شاء الله عندك واحد الكاريزما وواحد الاسلوب في التعامل والتواصل، يعني يخلي الانسان ينجذب ليك بواحد الشكل ما شاء الله كبير، وهذا سر من اسرار الله في عباده. نحن الحمد لله هذه مسالة يشهد لك بها. الشيء الثاني واللي عجبني، انا نتكلم معك بريك، انا نتكلم معك من العيون، انا واحد من ساكنة العيون ونتواجد في العيون. والشيء الجميل والرائع في هذه الامة وفي هذا الشعب اللي هو الشعب المغربي هو مسالة اللحمة والتلاحم. قد نختلف داخليا، اي نعم، وقد يحدث بيننا مشاحنات وقد يحدث بيننا خلاف، لكن هذا لا يغير من قرارة أنفسنا في وطنيتنا وفي لحمتنا حول قضيتنا الوطنية وحول من يمس أو يمس بثوابت أمتنا. هذه من الأشياء اللي والله العظيم أنت الآن يعني لا تعرف ما سأقول لك، أنها يعني الخاطر كتشرح الخاطر بها، كتخلي الخاطر يعني كتنشرح وكتفتخر بأنك كتنتمي لهذه الأمة، هذه الأمة اللي هي الأمة والأمة المغربية. مداخلة حول الأخت اللي القصيدة اللي لقات ما شاء الله تبارك الله عليها، والأخت فايزة مع الأخت فاتحة، هذه القامات ما شاء الله هما الآن كيتواجدوا خارج أرض الوطن، ورغم ذلك عندهم هذا الحرقة، وهذا هذه من الأشياء اللي كتفرح السي سعيد. أقسم لك بالله الذي لا رب سواه، أنا كان ولا أخفيك سرا، أنا من الناس اللي ربما كان في فترة من الفترات مغرر به، ربما قد كانت هناك طلامس على أعيننا وأنت تعرف ما قصدي، ومن اللي الحمد لله تنورت الصورة أمامنا واتضحت الصورة، اكتشفنا أننا كنا مخدوعين بترهات إعلامية وبأشياء حقيقة عندما نرجع إليها ونتذكرها نكتشف أننا كنا أغبياء، حقيقة أغبياء. الأخت فايزة عندها اللي تقول اسبانيا وني بك فاتح، وني بك فاتح، حلم يمشي لاسبانيا، كيقول غنمشي لبوليزاريو لقى طيارة موجودة غنركب، راه قالها لي شي شباب، راه الاسابيع كنت في العيون وفي السماره، قال لي واحد الشاب كنا غاديين فنحا قلنا غنوصلوا غنلقاو الباسبورات مطبوعين، طيارة اسبانيا نيشان، لقاو راسهم في التجنيد الاجباري. لا فاتحة، ملي كيوصلوا تما كيتصدموا بالواقع المعاش حقيقة. شيء اخر، الاخت فايزه كتقول لي لان عندها live حول بعض الاخوان اللي كانوا معتقلين لدى مخيمات الويل وتماره. انا العم امضى عند هذوك الجردان تقريبا 22 سنة من عمره، امضاها اسير لدى اولئك الكلاب حاشاكم. فحقيقة انا عشت معه، يروي لي بالتفصيل، لانه هو عاد الى المغرب سنة 2000 تقريبا 2001. ما يرويه ما يحكي عن هؤلاء الناس، اقسم لكم بالله هؤلاء ليسوا اناس، ومن يدعمهم ليسوا أناس، لأن توصل بك الوحشية والإنسانية إلى أنك توصل لبعض الأشياء التي والله الذي لا رب سواه لا يمكن للعقل البشري أن يتصورها. باش تعرفوا بأننا أرقى، نحن كأمة كإمبراطورية نفتخر بأننا مغاربة، نحن نربى بأنفسنا عن تلك الأفعال المشينة. سي سعيد كنشكرك بزاف، الله يكبر بك. والله إلا نتشرف الواحد بالتواجد معك أخي سعيد حقيقة، والسي برقرادار ما شاء الله، ولاله فاتحة لاله فايزة تبارك الله عليكم. مرحبا بك خويا، مرحبا بك خويا، شكرا بزاف وخير كبير، شكرا بزاف. واحد عدد نتاع الاخوان كيكتبوا لي بانه محتاجيني في شي live، وما فهمتش. انا داير live والاخوان والاخوات راهم معايا مكبرين بيا، ونسمح انا فيهم ونمشي، زعما ما كتجيني انا عجيبة غريبة القضية هذه والله العظيم. السي عبد الله محتاجك. كنتي عندك هدف غتمشي تساند، واش غادي نمشي نعتق شي، واش غنعتق شي واحد من الموت؟ طارق باكو شكرا باكو. live ابو الهيثم يريدون الحضور العاجل لابرنوس، ولكن طارق اش غيمشي يدير لهم، يفك لهم المشكل ديال هذه الحالة الانسانية، ولا يجمع الفلوس لشي واحد ثاني بغى يمشي للجزائر؟ انا بان لي غير كيقولوا حاله انسانيه يجي نجمعوا الفلوس لشي حد، كاين شي واحد كيمشي يدوز العطلة في الجزائر، كيفاش هذه القضية هذه؟ لا ماشي ديال، ماشي الاخوان ديالنا، لا هذه داروها الاخرين هذوك مع بصيرو وزورو. ما عرفت، حيت مع ابو الهيثم وعنده جزائري حاله انسانيه، ما عرفتش الله اعلم. قالوا لك حاله انسانيه محتاجه كسي سعيد، هادشي اللي قريت. شوف سي سعيد غير بما الا بغيتي تقطع زعما نزلو، ولكن بغيت لا ما عرفتش، ما بغيت نربط الخط مع الاستعجال. انا ما عرفتش القضية ديال الاستعجال، ولو كان كنت مانيش في ال live انا ما يمكنش 946 صديق وصديقه انتم تبارك الله وصل على النبي، عاطيني الوقت ومكبرين بيا وجايين وطلبتوا l'invitation طلعوا معايا تكبروا بيا، نفرح بكم تفرحوا بيا ونسمح فيهم ونمشي، وما عرفتش علاش غنمشي. جايين شوية انا، المهم الى راني مخطئ قولوها لي. لا. انا بعدا تجيني قلة الاحترام من الانسان بعدا. لكن راه كاين لا justement ولا كانت شي حاجة، انا اصلا ما غنتعطلش بزاف، انا باقي لي واحد نص ساعة ولا هكذا غادي نسالي ال live لان عندي التزامات عائلية، ولكن صافي انا نثيق في مواطن، قال لك مواطن جلس ما تمشيش. اذا صافي. مواطن عارف دوك القوالب كاملين، انا كنثيق في مواطن قال لك جلس ما تمشيش. جزاكم الله خير. بابار مرحبا. قلت لك بغيت نربط الخط مع داكشي اللي قال وخير، حيت بصراحة زعما انا كنتمنى نطلب منك انت نيت اخويا باش تحاولوا تنوروا الاخوة على هذا الشيء هذا، لان صحيح شحال من واحد. بغيت غير نقول لك بعدا انا العيون جيت ومشيت لذاك الحي اللي ما عقلتش ليه على السمية، اللي قالوا ما حي يمكنش معطى الله. تحط في رجليك حي معطى الله. وما يمكنش تحط في رجليك. انا غنشرح لك كنت ساكن في العيون، تيريت في la banque اللي البنك français، اللي في Crédit Agricole، OK. La pharmacie اللي مشيت ليها، la pharmacie كاين البومبا ديال l'essence وكاين واحد la pharmacie. pharmacie. دخلنا بالطوموبيل، الراية المغربية في الطوموبيل، درنا سارينا ولا شي حد قال ولا ما ولا علاش ولا كيفاش. بغيت غير نقولها لهذوك اللي كيقول لك الا سميت، لان انا عزيز عليا التحدي السي ابرنوس، انا شي وحدين عزيز عليا التحدي، وفاش جاتني الفرصة قلت لي ليها ليها الله صاحبتي قالت لي غير يدقدقوا ديك الطوموبيل ما عندنا بها مشكل. ولكن بغيت مرحبا نقول بكم اي مدام واحد لك. كيفكر هكا راك غلط تماما، لان بكل صراحة اللي عجبني هو ان الراية المغربية ترفرف، والجمال ديال مدينة العيون، ماشي غير العيون، النظافة ديال المغرب اللي انا وليت تبهرت بها. انا مغربية وما كنتش كنتظر نشوف المغرب صراحة، نقول لك من اكادير وزيد، لان المناطق الاخرى شفتهم في الصيف، ولكن كنهضر على اللي شفتو هذه جوج الاسابيع. سي ابرنوس طرفايه كنشوف واحد الشاب، شاب هو اللي شكرا فاطمة. كيدير النظافة. هذاك الولد عرفتي شي واحد خدام كينقي دارو، نفس الشيء كينقي دارو. هكا كدير طرفايه ومدينة صغيرة زعما ماشي هكا كدير. لهذا انا نقول لكم تساراو المغرب من الشمال للجنوب، راه الامن والامان، واللي قال شي حاجة يبقى فين ما عجبو. هادشي اللي غنقول لكم. ومرحبا لا. بكم لاله فاتحة، ومرحبا بالسي سعيد، مرحبا الله بالقدام يحفظك، اللي الله عندكم العيون. انا فايزه والله سي سعيد، ولا مرحبا وسهلا. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يكبر بك. الله يخليك، العز الله يخليك. بيرختار، بيرختار. بغيتي نخلي باش لك نفتح كلمة المجال لك. سي سعيد، سي كلمة سعيد لك. باش نفتح المجال شي اخ ولا شي اخت باش يطلع، انا ننزل ان شاء الله انا الله نخليك. يحفظك. شكرا اخي بيرختار، تفضل اخي، كلمة لك. تنشكرك بزاف السي سعيد، راك عزيز عندنا بزاف. انا هاد السيد هذا كيغلبني يا صاحبي، والله كيغلبني. اجي منين انت هنا في المغرب، منين البلاصة؟ فراسك سميتي اشنو؟ سعيد. ويلي دابا سعيد. اشوف الناس اللي سميتهم سعيد، يا اما كيكونوا ناس مزيانين ملاحين بحالي وبحالك، يا اما كيكونوا بحال سعيد شنقريحه. ولا ديال الباص.